عجائب العالمين أقس أقس يا مقيت الكونين قربيا مصطفى المختار سور العربي لأن من دار المتعى أمين فلا يرى مدى الدهر نور البعد والقلب أقس أقس يا مقيت الكونين قربي مصطفى المختار سور العربي صلى إله على الهادي وأسرته صلى إله على الجود والنبي أقس أقس يا مقيت الكونين قربي مصطفى المختار سور العربي أهدي إليه سلامي كل آمنة لكي أمن ذكراه العلا